مصر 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 مصر، تحيا مصر. رجالة وطول عمر ولادك يا بلدنا، رجالة رجالة ومش مننا ومش محتاجة ولا. رجالة وطول عمر ولادك يا بلدنا، رجالة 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 طول عمري ولادك يا بلدنا، رجالة رجالة وطول عمري ولادك مش محتاجة ولا. مصر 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 مصر. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم يا شباب، عاملين ايه؟ مصر مصر مصر، تحيا مصر. الف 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 مبروك. قلت لكم هقابلكم بعد ماتش الكاميرون ان شاء الله، هبارك لكم. وفعلا فعلا الحمد لله ربنا حققها لنا، واديني ببارك لكم. يا ريت بقى لو انت معايا في الفيديو ده ومتفق معايا في اللي انا بقولته قبل كده وتابعتني، انزل اعمل اشتراك ولايك للفيديو وكمل معايا الفيديو للاخر. ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. بسم الله الرحمن الرحيم. زي ما احنا شفنا، مصر فازت على الكاميرون. مصر فازت على الكاميرون يا رجاله. مصر فازت على الكاميرون يا رجاله. مصر فازت على الكاميرون يا اتو يا اتو يا اتو. مصر فازت على الكاميرون يا اتو. ويا شعب الكاميرون كله، بالعند فيكم وبعند في العالم اللي وقف قدام مصر ببكاري جزامه بالجمهور، بالاستاد اللي انتوا غيرتوه الملعب، واللعيبه اللي انت عمال تقول كسبنا الحرب يا اتو، كسبنا الحرب يا اتو. وبمبدأ اللي فشخ الاخيه وفتح في وحده الاخيه فاتفشخ هو فيها. الحمد لله شفنا الكاميرون هم اللي وقعوا في الفخ اللي عملوه لنا، وشفنا بكاري جزمه مش عارف يعمل معانا حاجه على قد ما هو نرفزنا وضايقنا وطرد كيروش من الملعب وبقى ينرفز وائل جمعه، وناقص يطرد الجماهير المصريه الحبه اللي في الاستاد دول، شويه الصغيرين اللي زي الفل واللي منورين الدنيا بالعلم المصري الجميل، ناقص يطردهم بره هم كمان. هتعمل ايه تاني يا اخي؟ يا اخي اتقي الله يا اخي، يا اخي اتقي الله، كفايه بقى حرام عليه، كفايه بقى. وبرضه وربنا جعل كيدهن في نحورهم. سبحان الله. انت تفحت لنا الفحطه، ربنا يوقعك انت فيها، انت واللي معاك. ويا ايتو بقى، انا بقى رايي كده بالمناسبه، يعني انت تشوف لك حاجه كده تقعد انت بقى في طشت الغسيل اللي انت كنت مقعد فيهم اللعيبه دول، وجيب لك شويه خل وملح كده وحط رجلك فيهم وتنقع، عشان انت محتاج طاسه الخضه. اظن ان انت بعد الماتش ده كده محتاج طاسه الخضه يا ايتو، يعني يا دوب كده تقعد وتتبخر ويرقوك بقى، يرقوك من العفريت اللي راكب عليك ده، لان اظن ان كده مصر بقت عامله لك جنان وعامله لك عفريت وعامله لك هوس في دماغك. خلاص برضو هنغلبكم، قابلناكم بعد كده، قابلناكم من زمان. التاريخ هو اللي بيقول ان احنا رجاله، احنا الرجاله. ما بنتحججش باي حاجه، لا بملعب ولا بنتحجج بجماهير ولا بنتحجج بكلام فارغ. اللعيبه رجاله وراهم شعب رجاله. وزي ما قلت في الفيديو اللي عملته لكم الصبح، المنتخب العربي يعني الدول العربيه كلها ورا المنتخب المصري كله. وبشكر كل الناس اللي علقت وقالت، الاخ الزميل اللي من السعوديه ومن الجزائر وناس كتيره قوي بصراحه اللي قالوا احنا مع مصر، قلب وكل حاجه، احنا مع مصر. بجد بشكركم، انتوا فعلا اخواتنا، وتحيه ليكم من قلبي، من الجزائر للعراق للمغرب لتونس للسعوديه الشقيق، لكل العرب، لكل العرب بجد، عشان ما انساش اي حد. كلكم فعلا وقفتوا ورا منتخب مصر وكان باين دعمكم لينا، والف شكر ليكم. منتخب مصر النهارده بقى عمل مباراه قويه جدا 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 جدا. احنا شفنا التشكيل العظيم اللي كيروش عامله على قد ما يقدر. الراجل الحارس الاساسي بتاعه اتصاب، والحارس الاحتياطي بتاعه متصاب، وكان هيلعب بالثالث ورجع الاحتياطي عشان خاطر يلعب بيه. وكان ابو جبل فعلا جبل، فعلا جبل، جبل يا ابو جبل. تعال بقى بص للتشكيل الثاني، هتلاقيه يا عيني من قلب الدفاع اللي متصاب، وبرده اللي نزله احتياطي اتصاب، كل اللعيبه، والوينج اليمين اكرم توفيق متصاب. وشفنا فتوح يا عيني تقريبا الواد جاله اغمى ولا جاله ايه من كتر الضغط، 3 مطوشه 4 مطوشه لحد الدقيقه 120. يعني العيال بصراحه لعيبه فعلا، انتوا جيل عظيم وتستحقوا البطوله. يا رب يا رب يا رب يكملها على خير وناخدها، عشان احنا نستحقها باللي شفناه ده. انتوا اللي طمعتونا فيها، انتوا اللي طمعتونا في البطوله، طمعتونا بادائكم وبرجولكم في الملعب، رجولتكم وادائكم العظيم، مدربنا المحترم اللي بنختلف معاه في حاجات وبنتفق معاه في حاجات، وده الطبيعي وده الوارد عشان نوصل للاحسن. لكن بجد بنوصل في النهايه ان احنا ورا المنتخب، كلنا ورا المنتخب، كلنا ما بنبقاش بخل على اي دعم للمنتخب، لان المنتخب هو بالنسبه لنا
اسم مصر يا جماعه. مصر عندنا خط احمر، بنقف وبنسكت. لكن اللي هيجي يعمل علينا راجل زيك يا ايتو وزي الناس اللي بتتحد علينا من الفيفا بقى، الاتحاد افريقي، لاختلاف مواعيد، حرام عليكم بقى. سبحان الله، ربك هو اللي بينصرنا، ربك هو اللي بيدي العدل لاصحابه والحق لاصحابه، مش انت. مهما تعمل لا تفكر فلها مدبر. سبحان الله، ربنا هو اللي دبرها من عنده وفوزنا بالماتش. طبعا بدايه الشوط الاول كانت عباره عن ان احنا نازلين زون ديفنس من ورا، لان طبيعي ان هم هيقابلونا بالهجوم وهيضغطوا علينا وهيقابلونا بضغط شرس من البدايه، لان على ارضهم وسط جمهورهم والبطوله، وهم اللي عندهم الضغط النفسي والعصبي وعليهم ضغوط كبيره جدا، عشان طبعا هم المطالبين بالفوز، وده الاحراج اللي تسبب لهم. وسبحان الله كانت اللعنه عليهم. بالعكس، احنا لو كنا لعبنا من البدايه على الهجمه المرتده بس صح، احنا كنا محتاجين لعيب رقم 10 اللي ينقل الكوره من نص الملعب او الدفاع للهجوم. دي كانت هتحل كنا شايلنا كاميرون النهارده 3-4 مستريح. ليه؟ لان للاسف احنا جالنا فرص. طبعا الكرة بتاعت محمد صلاح اللي ضيعها دي ليه العذر طبعا، وارتباك والضغوط اللي هو فيها وكل حاجه، ولكن انت بتجيب اسهل منها صلاح. يعني يا صلاح ده انت بتحطها كده كده، يعني كده اي حاجه يا صلاح اغمزها بس لب يا راجل، ده انت مش محتاج نقول لك. بس عموما تسلم ابو صلاح، وانت برضه عندنا غالي وهتفضل غالي ومشرفنا وفخر العرب. لكن احنا بنتكلم من العشم برضه، يعني دي كرة كانت خلصت. بس سبحان الله، رب ضارة نافعة. لو كنا جبنا جون يمكن كان الماتش اتقلب ولا حاجة، ولا شلنا اكتر، ولا الدنيا اتقلبت علينا الله اعلم، ولا الجماهير اتجننت في دماغها والحرب قامت بقى زي ما الاخ ايتو قال. المهم ان الحمد لله السيناريو اللي ربنا اختاره هو احسن سيناريو، والحمد لله تمت على خير. ربنا كرمنا اخر كرم من وسع الحمد لله. نيجي بقى بعد طبعا النص ساعة الاولى لعبنا احنا زون ديفنس يعني كويس، وفضلنا ماسكين نفسنا شويه. جت كره في العارضه كانت خطره جدا، وقلبنا وقع بصراحه على كام كره كده، الركنيات بتاعتهم اللي احنا كنا حاسين ان في حاجه غلط كده هتحصل، وكراتهم العرضيه الخطيره اللي احنا عارفينها. ولكن الحمد لله ربنا ستر وعدت بسلام. ومر الشوط الاول كده بشويه ضغط منهم على شويه هجمات مرتده مننا مش خطيره قوي، ولكن هي مشيت. جينا الشوط الثاني بقى بصراحه المنتخب بقى غير اللي احنا شفناه الشوط الاول خالص، وانا كنت متوقع ده، لان غالبا كده من توقعاتي بدات افهم كروش ان هو في الشوطين، بين الشوطين كده بيدي تعليمات بين الشوطين بتحسسني المدرب، انت تفهمها يا باشا. بين الشوطين لما المدرب تعرفه كده بينزل اللعيبه، بتحسسك ان هم في الملعب بيختلف ادائهم وبينزلوا بحماس اعلى، وفي لمسه كده انت حسيتها في الملعب، تعرف ان المدرب هنا بين الشوطين بيتدخل صح، بيتكلم صح، حفز اللعيبه صح، وادى تعليماته صح. واللي كانت التعليمات ما بينفذهاش في الشوط الاول يعني بتكتيك عالي او بينفذها بالحرف زي ما بيقول، في الشوط الثاني هو بياكد عليها وبيلعبها صح. واحنا شفنا فعلا نزلت اللعيبه الشوط الثاني تركيز اعلى، ضغط عالي، هجمات مرتده خطيره جدا، وكنا فعلا قاب قوسين او ادنى ان احنا نخلص الماتش. بس هو يعني لو كان في شويه توفيق كده في الكور اللي جات لنا دي المرتدات، زي ما قلت لكم كنا محتاجين بس لعيب ينقل الكوره كده سيكه كده من نص الملعب للهجوم، كان هيخلص. هو ابو صلاح بس كان محتاج كرة ولا كورتين من اللي جات له دي ويروح رازعها ونتيشها كانت هتخلص. والجون بتاعهم شوربه ملوش في اي شوط، كان هيخلص وتخش فيه اي كوره، بس هي حظ الحمد لله على كل حال. الشوط الثاني بدانا احنا نتكلم بقى في ضغط ولعب جميل وحبه كده وننقل كرة في الملعب، وبدانا نسلم كرة ونستلم تحت كويس وبننقل لبعض كويس. وده اللي احنا كنا بنقوله، ان احنا اهم حاجه نمسك كرة، وده اللي كان بيطالب بيه محمد شوقي على الخط طبعا بعد ما شفنا بجاري جزامه الجزامه اللي يعني خساره عليه كلمه جزامه، اللي بقى خلاص مش عايز يعني بص مش عايز يحكم لنا لا ركنيه ولا الاوت يعملوا عكس علينا. الانذارات بقت يعني الحمد لله على قدر الامكان ما اديناهوش فرصه انه يعرف يحزمنا قوي. اللعيبه كانت عندها ذكاء الى حد ما، عرفوا يستغلوا ذكائهم ان هم يوظفوه ما يخلوش الحكم يعرف يخرجنا عن شعورنا وتركيزنا، واظن هو ده اللي كان واضح في الملعب. بعدها بدات بقى اللعب يبقى من هنا لهنا وسجال ما بين الفريقين وبتاع، وبدا المنتخب الكاميروني يقع طبعا بدنيا شويه، وبدا الضغوط تبقى عليه اكتر، بدا يرتبك. يبقى في المساحات اللي ورا اللي احنا كنا بنتكلم فيها دي، لو كان في اي حد يعرف يلعب كره طويله واللي بدانا في اخر 10 دقائق نلعبها، للاسف ما حطيناهاش صح، كناش بننقلها صح. يعني مصطفى محمد لما كان بيستلم الكوره عايزه حته اللعيب اللي يلف زي زمان بقى كده، انتوا فاكرين اللعيبه عماد متعب، احمد بلال، كانت في لعيبه كده بتلف الكوره وتاخدها وتستلم وتنقل. يعني اللعيبه دي بتبقى محتاجها انت في توقيت زي ده اللي هو اسمه لعيب محطه. طبعا هنا محتاجين ان احنا لما نستلم
نلف او نسلمها صح عشان خاطر تبقى هجمه مرتده سريعه جدا ونعرف نستفيد بيها. بس ما علينا، برضو المهم ان احنا كسبنا في النهايه. طبعا بعدها على طول بدات بقى التغييرات، وبدا طبعا عمر كمال للاسف خد انذار ومش هيبقى معانا في النهائي، بس رب ضاره النافعه، وان شاء الله الرجاله الموجودين هيسدوا وبقلب زيهم زي اللي موجودين بالظبط. ولاشين نزل ولد عنده ثقه في نفسه، واد راجل، وبجد بجد يعني ربنا يحميك، وان شاء الله تبقى قلب اسد كده في الماتش الجاي وتورينا كده بقى الابداعات اللي موجوده عندك. شفنا بقى فتوح طبعا داخ كده وحصل له زغلله وبتاع، فهو الظاهر كان ضغط طبعا يا جماعه 3 4 مطوشه كده لحد 120 دقيقه. دول يعني لعيبه بصراحه اجهدت تماما، وربنا يستر فاصل. يعني انت عندك النهارده هيخلصوا الماتش يا دوب نص الليل اهو، وهتلاقي بعد كده راحه ايه، مش هيرتاحوا طبعا لان هتبقى عندك الجمعه والسبت وهيلعبوا الحد، فربنا يكون في عونهم. وان شاء الله ان شاء الله ترتاحوا بعد ما تاخدوا البطوله وتفرحوا فرحه تنسيكوا كل التعب اللي انتوا تعبتوه. هو ده اللي انتوا هتحسوه بجد، الفرحه دي هي اللي هتنسيكوا التعب كل اللي انتوا تعبتوه. وان شاء الله تبقى الفرحه دي من القلب عشان تفرحونا احنا كمان، انكم تستحقوها، واحنا كشعب مصر والشعب العربي كله يستحقها بوقوفهم وراكم. بجد نستحقها. كملوا يا رجاله. حتى تعليقات جزمه كده اللي هو بين الشوطين بكاري جسامه، سامحوني في اللفظ لان انا بصراحه انا مخنوق منه باللي هو بيعمله. شفنا محمد صلاح بيكلمه، الراجل مش عايز حتى يتكلم معاه ولا يقبل منه كلمه، وعمال يعمل له امشي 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 انت يا راجل، يا عم غور في داهيه، غور في داهيه، وغور من ده انت عار علينا وعلى القاره نفسها. ده انت خلاص يعني الواحد كرهك كره، بقيت علامه سودة في التاريخ. انا مش عارف انت طايق نفسك ازاي، بجد انا ما اعرفش انت طايق نفسك ازاي، بدون ما نعلق كتير عليه لان بصراحه هو ما يستاهلش مننا اكتر من كده. لكن الحمد لله هو ما قدرش يوصل اللي هو عايزه، ما بقاش في كور خطيره في منطقه الجزاء يقدر يحكم علينا، لا فيها ضربه جزاء ولا احتكاك. قدر الامكان اللعيبه بفضل الله بفضل الله عملوا ماتش فعلا على قد ما قدروا خارج منطقه الجزاء وعملوها صح، وده اللي احنا كنا عايزينه. حتى الفاولات كانت خارج المنطقه خطيره شويه، ولكن الحمد لله ما قدرش برضه يحقق منها حاجه المنتخب الكاميروني، وده اللي احنا كنا خايفين منه. ما دخلوش منطقه الجزاء وما عملوش خطوره، هي كام كوره كده بس الحمد لله عدوا على خير. وبفضل الله كنا احنا الاحسن في نقل الكوره شويه كده ورا، دافعنا بشكل كويس، لكن هو بس كان ناقصنا حته اللعبه ان احنا ننقل من ورا لقدام. فيا ريت بس نشوف لها حل دي عشان الماتش الجاي برضه، لان هيبقى فيه ضغط علينا كبير. فريق السنغالي صعب، فريق السنغالي قوي، فيا ريت نركز ويا ريت نكمل زي ما احنا كنا. وبنقول تاني انتوا احسن، انتوا افضل، البطوله تستحقوها، كملوا زي ما انتم وان شاء الله هتاخدوها. البطوله هتروح للي يستحقها وانتوا بجد تستحقوها وتعبتوا، وان شاء الله هتاخدوها. شفنا بعد كده بقى ضربات الجزاء طبعا بعد ما الوقت الضايع خلص بقى اللي هو بين الشوطين الاضافي. الشوط الاول عدى على خير، الشوط الثاني عدى على خير، يا دوب بعدها ما فيش الحمد لله الحكم صفر، عدينا على ضربات الجزاء والله. وكان عندي ثقه تامه ان باذن الله بالتاريخ اللي فات وبحسن الحظ والظن في الله باذن الله ان احنا كنا هنكسب بضربات الجزاء. احنا بصراحه التاريخ بيقول ان احنا يعني كعبنا عالي شويه على الكاميرون في ضربات الجزاء، بتوفيق من ربنا مش حد تاني. ابو جبل واقف، عصام الحضري قبل كده، محمد الشناوي لما كان بيقف طبعا ما حضرش، واللي هو يعني انا بتكلم بحكم التاريخ، وشوبير بقى قبليه، وطبعا احنا بنتكلم ثابت البطل، ويعني من كل الحراس كان تاريخهم بيقول ان على الكاميرون بنعدي سبحان الله. وقد كان بالفعل حارس مرمى منتخب مصر ابو جبل النبغه في البطوله اللي القدر حطه في المكان وفي الوقت اللي ربنا اشاءه، صد 3 ضربات جزاء، عجز المنتخب وشلهم الكاميروني، وسبحان الله جاب لهم شلل ورعاش وارتكاريا في الركب، وبقى خلاص انتوا بقى يا عيني ايه هيتجنن. انا حاسس ان الراجل تقريبا كده جات له جلطه في الركب، كان قاعد يعني بص عايز يعني خلاص هينزل الملعب هو ويلعب وبتاع. لو كنت انت كمان اللي نزلت برضه كان سبحان الله ربنا هيكسبنا، لانك نيتك مش حلوه، انت نيتك مش حلوه وشخصيه كنت فعلا غير اللي احنا توقعناه، ولا تصلح في المكان اللي انت فيه. وتصريحات كروش كان عنده حق ان انت تستحق طرد وطرد من الاتحاد الكاميروني، انت لا تصلح، لا تصريحات مسؤول ولا شخصيه واخلاق لعيب كان قبل كده محترف في اوروبا. المهم الحمد لله، مبروك يا رجاله، مبروك عليكم الماتش، وان شاء الله الماتش الجاي عشان احنا محتاجين نفرح، محتاجين نعيش بقى اللحظه الجميله دي، تفكرونا بايام زمان وبطولات زمان الجميله 2006 2008 2010، الحاجات الحلوه دي. اكتبوا التاريخ، تستحقوه، سطروا اساميكم من ذهب في التاريخ، ان شاء الله ان شاء الله يترفع اساميكم وترفعوا الكاس يا رجاله، تستحقوها. ربنا معاكم واحنا وراكم، وكل الشعب العربي وراكم، وبالتوفيق ان شاء الله. والف الف مبروك ليكم، والف مبروك للشعب العربي كله، والف مبروك لمصر. تحياتي ليكم. ما تنسوش بقى تعملوا لايك للفيديو واشتراك للقناه لو انت مش مشترك عشان تدعمني الفتره اللي جايه،
وان شاء الله اللي جاي احسن، ونكمل مع بعض يا رب بالفرحه كده، ويكون وش حلو عليكم كالعاده باذن الله، وما يكونش فيه اي حزن ان شاء الله، ونفرح كلنا. اشوفكم على خير باذن الله. تحياتي ليكم، سلام.